Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي تشوفوا une recette ديال les petits choux salés بدو farces différentes. اللي غنحتاجو لهم في لاباط شو جوج ديال البيضات، 50 غرام ديال الزبدة، 75 مليلتر ديال الماء، 75 غرام ديال الطحين زائد واحد رشيشة ديال الملحة. غناخذ واحد لاكاسرول ونديرو فيها الماء ونزيدو ليه الزبده، نخليوها تذوب مزيان. ابري نزيدو الطحين مع هذيك شويه ديال المليحه ونخلطو بواحد لاسباتول، من الاحسن تكون ديال الخشب حتى تكون لينا واحد العجين متماسك بحال هكا. كنديروه في واحد لو بول، كنخليوه يبرد، ما نخدموش بالعجينه وهي سخونه باش ما يطيبش لينا البيض ديالنا. الوغ نسرحوها ونخليوها حتى تبرد. ابري غادي نخدموها بالباتور اولا لو فو مانويل اللي عجبكم، بريفيرابلمون الباتور باش دغيا تطلق لكم العجينه وتقتصدوا في الوقت. كنزيدوا البيضه الاولى وكنضربوه افيتاس موين حتى كتجانس لينا ديك البيضه مع الخليط ديالنا. حاولوا تستعملوا ان بول شويه كبير، انا هنايا درتها في صغيور بدا كيخرج ليا. الوغ كنزيد البيضه الثانيه وكنحاول نطرب حتى تجانس ليا هذيك البيضه مع العجينه مزيان. اونفين درتها في ان بول كبير حيت هذاك صغيور. الوغ كنكمل تحرك مزيان. هو على حسب العجينه، على حسب لا فارين اللي استعملتو. كاين فارين اللي كتشرب دغيا وكاين لا فارين اللي كتبقى ما كتشربش زعما دغيا. الوغ انا هنايا جوج ديال البيضات جاتني لاباط بقات باقا شويه قاصحه، كيف زدت بيضه ثالثه واستعملت واحد ربع بريسك ربع ديالها، خلطتها واستعملت ربع ديالها زدتو على هذوك جوج د البيضات وغادي نعاود نطرب. بالنسبه لكم ديروا جوج د البيضات حتى تشوفوا واش العجينه ديالكم مزيانه. الا حصلتوا على الشكل ديالها مزيان سي بون. الا بانت لكم باقا شويه قاصحه نتوما زيدوا القياس اللي يخليكم توصلوا للنتيجه اللي نشوفوها من بعد. كنرجع نطرب مزيان بالباتور ديالي حتى كتولي عندي واحد لاباط ليس وما فيهاش ما فيها لا حبيبات لا حتى شي حاجه، بحال اون كريم اللي لا خديتو لا سباتول وحركتوها كتكون شويه قاصحه. مي او ميم طون كطيح من لا سباتول، ماشي قابضه راسها بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا شي هذا هو العجين اللي كنقلبوا عليه. هذه هي لا تكستور كوريكت ديال لا باتاشو. الوغ غادي نديروها في اون بوش. ما عندكمش اون بوش، انا كنستعمل غير ساك ديال البلاستيك عادي اليمونتير، وكنثقبو من التحت بلو سيزو وكتصايبوا لي فورم اللي عجبكم. انا هنايا صايبتهم على شكل دوائر، تقدروا ديروا دي باتوني او لا ميم دي بيني على شكل دي بيني كيجيو زوينين. حتى لا طاي ديروا لا طاي اللي عجبتكم. انا هنا درتهم طاي موين حتى صغيورين، الا صايبتهم صغيورين كيجيو فريمون زوينين وكيتحطوكم دي زاميز بوش كيجيو غزالين صغيورين. الوغ هنا خديت واحد شويه ديال الماء كندير فيه، كنفزق به صبعي كنحيد به دوك الريوسه، كنعس دوك الريوسه اللي بقاو طالعين باش فاش تنفخ ليا لاباط ديالي ما يجيوش دوك الريوسه مقمقمين. كنخلي لو فور ديالي يسخن 180، كندخلوها طيب ما بين كتاخد بين 25 حتى ل 30 مينوت كتكون واجده. ها هي كيف ما كتشوفوها. الوغ هنايا في لا فارس نحتاجو الفرomage فري، صومون فومي، دند فومي، بصله مقرده رقيقه، كورنيشون والورق ديال البسباس وجوج ديال الزليفات باش نخلطوا فيهم لا فارس ديالنا اللي نديرو فيهم شويه ديال المليحه وشويه ديال البزار. نحط الفرomage في الزليفات ديالي بجوج. استعملوا اي فرomage فري عندكم، فرomage طارتيني اللي كان.
الوغ لا فارس الاولى نزيد عليها الصومون فومي اللي تقدروا تعوضوه بالطون اولا بالسوريمي، اي حاجه عندكم في هادو كتجي مزيانه. وغادي نزيد عليه ديك البصيله اللي مقرده رقيقه بزاف، وشي شويه ديال ورقه البسباس مقردين صغيورين، تقدروا تعوضوهم بلا سيبولات اولا شويه ديال الربيع كيجيو زوينين. الوغ لا فارس الثانيه كيف ما شفتوا درنا فيها لو فرomage، نزيدو لو كورنيشون وشي شويش ديال ورقه البسباس، ونحركو لي فارس ديالنا مزيان حتى تجانس العناصر كامله. الوغ كناخدو لي شو ديالنا اللي كيكونوا طابو وتحمروا كيف ما كتشوفوهم هما كيكونوا كروستيون من برا، شي ما كيكونوش رطيطبين، بالعكس كيكونوا كروستيون من برا ومن الداخل رطيطبين. الوغ الشكل الاول غادي ناخدوه، غادي نستعملوا شي حاجه مدوره اللي نقدروا نثقبوه بها من التحت. انا استعملت الراس ديال لابوشادوي صغير، ثقبتها من التحت، وغادي ندير لافارس ديالي في شي بوشادوي وغادي نبوشيها في لي شو ديالنا بحال هكذا. هذا الشكل الاول ديال الصومون. الشكل الثاني اللي كان فيه لا دند فومي، خديت لي شو ديالي قسمتهم بالموس على جوج وعمرتهم من الداخل بلا فارس ديالي. كنعمروهم وكنحطوهم من الفوق، كنحطو هذاك الشيء اللي قطعنا من الفوق وكنزينوهم كيف ما عجبنا. انا درت فيهم من الفوق شي شويه ديال لاصوص صوجا وشي وحيدات درت فيهم الشبت، وبالصحه والراحه.